عملية الحزام الناسف لنسف دهون البطن والجناب والظهر، بالإضافة كمان لرفع المؤخرة. هي انت بتهرج ولا ده كلام صح؟ ده كلام صح يا جماعة. الاسم العلمي ليها هي عملية بيلت ليبكتوري أو بنسميها عملية الحزام. ودي بتفيد أكتر الناس اللي خست بشكل كبير قوي في فترة قصيرة، زي الناس اللي عملت تحويل المسار أو تكبيس المعدة. الناس دي بتنزل بال 50 60 كيلو في وقت قصير جدا، فبيحصل ترهل للجلد في كل جسمها. أكتر أماكن بتتأثر هي منطقة البطن، منطقة الجناب، ومنطقة الظهر. وكمان الناس دي بتعاني من سقوط في المؤخرة، لأن الدهون لما بتنزل المؤخرة كمان هي بتنزل معاها. الحقيقة عملية البلت دي بتحل كل المشاكل دي، بتحل الترهلات اللي موجودة في البطن، بتساعدنا ان احنا نتخلص من الترهلات اللي موجوده في الجناب، بتساعدنا للتخلص من الترهلات والدهون المتراكمه في منطقه اسفل الظهر. بالاضافه كمان ان احنا من خلال نفس العمليه بنقدر نرفع المؤخره تاني ونديها الشكل التنميلي بتاعها. كل ده بيتعمل في عمليه واحده اسمها عمليه البلت او عمليه الحزام.